يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفترك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما تقول ولك الحمد كالذي تقول. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد بما هديتنا وخلقتنا ورزقتنا وفرجت عنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا ولك الشكر كثيرا كما تنزل كثيرا ولك الشكر على كل حال. لك الحمد بجميع المحامد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا. المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقريرا وتدبيرا. المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء ولساننا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ربنا من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم ربنا من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا
المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى زوجاته أمهات المؤمنين. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار، وأعتق رقابنا من النار، وأعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولأزواجنا وذرياتنا وأقاربنا وأرحامنا وأصحابنا ومن أوصانا واستوصانا بدعاء الخير، ولمن له حق علينا يا كريم، ولمن له حق علينا يا كريم. اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا كريم. اللهم ارض عنا، فإن لم ترض عنا فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أم استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم، إلى جناتك جنات النعيم، إلى جناتك جنات النعيم. اللهم إنا نسألك ادخلنا الجنة الفردوس، اللهم إنا نسألك ادخلنا الجنة الفردوس، اللهم إنا نسألك ادخلنا الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك
أثنيت على نفسك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا يسيرا إلا فكهته، ولا ضالا إلا هديته، ولا شابا إلا أصلحته، ولا شابا إلا أصلحته، ولا شابا إلا أصلحته. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا كريم. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها وعلانيتها وسرها، وعلانيتها وسرها. يا أكرم المكرمين، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. اصلح ارحم على أهوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، على الوجه الذي يرضيك عنا، على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا كريم. اللهم ارحم على اهوالنا ولا تقدر الى سوء اعمالنا. اللهم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. إن عذابها كان غراما، إن عذابها كان غراما، إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا، إنها ساءت مستقرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها وعلانيتها وسرها. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجمع بين قلوبهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اهد الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده للقوم المجرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المظلومين في كشمير وفي فلسطين وفي فلسطين وفي فلسطين. اللهم ارحم على أهوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم انصر المظلومين في غزة، اللهم انصر المظلومين في غزة، اللهم انصر المظلومين في غزة، اللهم انصر المظلومين في كل مكان. اللهم انصر المظلومين في كشمير
غزة وفي فلسطين وفي العراق وفي لبنان وفي بورما وفي باكستان اللهم شتت شملهم اللهم مزق دمهم اللهم خالف بين كلمتهم وثبت أقدامهم اللهم اهلك اليهود اللهم اهلك اليهود اللهم اهلك اليهود والهندون والسليميين اللهم دمر ديارهم اللهم شتت شملهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم اكفناهم بما شئت اللهم تقبل صيامنا وقيامنا اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وعبادتنا وقراءة القرآن وقراءة القرآن اللهم تقبل صيامنا وقيامنا اللهم تقبل توبتنا واغفر حوبتنا وأتم دعوتنا واغفر سخيمة صدورنا وسدد لساننا وسدد لساننا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أكرم المكرمين اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم أكرمنا ولا تهنا اللهم انفعنا بالقرآن العظيم اللهم ارفعنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا قراءتنا ما كان في تلاوة القرآن من زيادة أو نقصان من خطأ أو نسيان اللهم هذه الليلة الشريفة المباركة من صحة وعافية اللهم إنا نجعلك في ظهورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا كريم يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا جبار يا الله يا غفار يا الله يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا الله يا الله ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين اللهم تقبل توبتنا واغفر حوبتنا وعجب دعوتنا اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك صل اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.